الذي خلق الإنسان وعلمه البيان، والصلاة والسلام على أفصح العرب والعجم من آل عدنان، المبعوث إلى كافة الإنس والجان، الذي أيده الله تعالى بإعجاز التنزيل والفرقان، وعلى آله وأصحابه الذين أظهروا دين الفطرة على جميع الأديان. وبعد، لقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن من البيان لسحرا، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أساتذتي الكرام وضيوف العظام ومعشر الإخوان، أولا أحييكم تحية: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنه من دواعي الغبطة والسرور أن الله تعالى قد وفقنا لأن نقوم بعقد هذه الحفلة، فله الحمد في الأولى والآخرة. أيها الحاضرون الأجلة، إن اللغة العربية هي أكثر لغات العالم انتشارا ونطقا وأشدها حلاوة، وهي التي استوعبت جميع أنواع البلاغة وتساعد الطلاب وتجعلهم قادرين على مطالعة الكتب العربية. ومن أهم ميزاتها أنها لغة القرآن ولغة أهل الجنة ولغة رسول الله صلى الله عليه وسلم، حيث قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يحسن أن يتكلم بالعربية فلا يتكلم بالعجمية، فإنه يورث النفاق. فالآن نريد أن نبدأ بنشاطات هذه الحفلة بعون الله وتوفيقه، فنرجو أخانا المقري واجد علي المتعلم بالصف الثالث أن يبدأ حفلتنا هذه بتلاوة القرآن المجيد، فليتفضل مشكورا الأخ المقري واجد علي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم
أنفسهم أولئك هم الفاسقون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار. المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله
سبحان الله عما يشركون والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق الله العظيم. لقد زفرت بحبل الله تعالى فاعتصم. هذا كان أخونا واجد لي، كان يتلو آيات الله تعالى بحسن صوته ويمتعنا بتلاوته. الآن أدعو الأخي الكريم العزيز محمد جمال الدين المتعلم بالصف الثاني ينشط الحضور بأنشودة حارة ممتعة، فليتفضل الأخي الكريم جمال الدين. صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم. جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور هدى. جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور هدى وتهرب نفس له طاعة ويبلغ سعد إلى منتهى. فؤاد شغوف إلى ربه أحب رضاه أحب لقاه. يظل يجيء إلى ربوة قرار ويسمو وذا المبتغى. فلا نهر يغنيه عن سيره ولا جمع مال ابتغى شهوة. إذا ما ينادي منادي الفلاح تراه لذاك يفوت خطا. تراه لذاك يفوت خطا. جمال الوجود بذكر الإله وتصف الحياة بنور هدى. جمال الوجود بذكر الإله وتصف الحياة بنور هدى. الوجود بذكر الإله وتصف الحياة بنور هدى. جمال الوجود بذكر الإله وتصف الحياة بنور هدى وتطرب نفس له طاعة ويبلغ سعد إلى منتهى. يتمتم ربي يا غافرا رجوتك عفوا ولا لي سوى. ودمع يسيل على مصحف به يغسل الله صحما أتى. فتلك سجايا
لقلب سليم إلى الله دوما تدور روحا فيا سعد من كان ذا همة إلى جنة في عالي سماء إلى جنة في عالي سماء جمال الوجود بذكر الإله وتصف الحياة بنور هدى جمال الوجود بذكر الإله وتصف الحياة بنور هدى وتضرب نفس له طاعة ويبلغ سعد إلى منتهى. ينشط ويفرح قلوبنا بأنشودة ممتعة مروحة جعلت السامعين في طرب وموج، تقبل الله منه. وإلى معاليكم الآن أخي العزيز تابش مع صديقه يقرأ أمامكم الأسماء الحسنى، فليتفضل مشكورا الأخي العزيز تابش مع صديقه. يسألك يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق المالك المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الخلاق العليم الخالق الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المبين الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الجميل الحق الوكيل الحافي المتين الولي الحكيم المحصي المبدي المعيد المحيي المميت الحي القيوم الماجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن المالي المتعال الماضي الأول المنتقم العفو مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسم الجامع الغني المغني المال نافع النور الهادي البديع والباقي الوارث الرشيد الصبور الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. اللهم صل أفضل الصلاة على وأسعد المخلوقات سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد مخلوقاتك ومداد كلماتك كلها إنك وكفى
ذاكرون وغفل عن ذكره غافلون. تابش عباسي مع صاحبه كان يقرآن أسماء الحسنى أمامكم. بارك الله تعالى في علمهم. وإلى سادتكم الآن أخونا عباد الله المتعلم بالصف الثالث الخطيب البارع يخطب أمامكم حول موضوع ذكرى مولد المصطفى صلى الله عليه وسلم. فليتقدم مشكورا أخونا عباد الله. الحمد لله العزيز الحميد الذي شرف الأمة الإسلامية بولادة خير الوراء، والصلاة والسلام على محمد عبده صاحب الخلق الحميد والنهج السديد. وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله اصطفى كنانة من ولد إسماعيل، واصطفى قريشا من كنانة، واصطفى من قريش بني هاشم، واصطفاني من بني هاشم. صدق الله العظيم وصدق الرسول الصادق الوعد الأمين. وقال شاعر: وأحسن منك لم تر قط عيني، وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. شهود الحفل الكريم، إخواني الإسلام، ليس بغريب أني لو ألفت قلوبكم وأنظاركم وأسيركم وأجيلكم وأذهب بكم إلى أيام الجاهلية قبل مولد المصطفى صلى الله عليه وسلم لندرس أوضاع الناس ونستعرض أحوالهم، من ينكر ومن يجحد بأن العالم قبل مولده كان يضطرب في رق المادة وعبودية الشهوة وسلطان القوة، فلم يكن للمثل الأعلى وجود في ذهنه، ولا للغرض النبيل أثر في سعيه، ولا للشعور الإنساني مجرا في حسه، ولا للسمو الإلهي معنى في نفسه. إخواني في الله، كان العالم قبل نبينا محمد صلى الله عليه وسلم في رق المادة وعبودية الشهوة، تقتل التكفير في عبودية جسيمة وتعقل التصرف، فلم يكن للأسرة نظام، ولا للقبيلة قانون، ولا للأمة دستور، ولا للعقيدة شريعة، إنما هو طغيان عاسف يتحكم في الفرد ويسيطر على الجماعة. فلم يكن للمثل الأعلى وجود في ذهنه. ومما لا يخفى أن من سنة الله لن تجد لها تبديلا ولا تحويلا، وينزل معهم الكتاب ليحكموا بين الناس بالحق ويقيموا بينهم بالقسط. واختار رسلا من خلقه وابتعث كل رسول بلسان قومه، وهؤلاء الرسل لا يزالون بأمر الله متوالين في مواضي الدهور وموالي القرون. واختار رسلا من خلقه وبشر بها النبي الأمي الذي انتخبه الله لوحيه واختاره بعلمه، فلما ظهر هذا هو النبي العظيم وهو البطل العظيم والإنسان الكامل، فبشر بها النبي الأمي الذي انتخبه الله لوحيه، وكان شمائله وخصائله وشيمه وأخلاقه رسالة أخرى في الخلق، كان تنظيما لقوانين الدين بالمثل، وتعليما للآداب النفس بالعمل، وتنظيما لغرائز الحياة الدنيا بالقوة. أحبتي في الله، إذا كان للمناسبات السعيدة أثرها في إحياء الشعور وإظهار السرور، إذا كان للمناسبات السعيدة أثرها في إحياء الشعور وإظهار السرور، فإن الإشراق شمس هذا الشهر أثرها وجود في إذكاء شعور الأمة الإسلامية وإعلان سرورها.
ومن يجدد لها مناسبة من أعظم المناسبات ويعيد لها ذكريات من أروع الذكريات. إنها يا إخوتي في الله مناسبة مولد المصطفى صلى الله عليه وسلم، وذكريات اهتزاز إيوان الجبروت وخمود جذوة الباطل لإشعاع نور الحق وإشراق شمس الهدى. فإن عزمة المصطفى صلى الله عليه وسلم أصيلة في أصوله ممثلة في شخصه وخلقه ودينه. فإن عظمة المصطفى صلى الله عليه وسلم أصيلة في أصوله ممثلة في شخصه وخلقه ودونه، يقصد دونها عظمة كل عظيم، فسلالته كريمة لم تنزل إلى محو الزبيلة، ونشأته شريفة لم تتدنس بطيش الجاهلية وسفاهتها. وقال شاعر: مضت الدهور وما أتينا بمثله، مضت الدهور وما أتينا بمثله، ولقد أتى فعجزنا عن نظرائه. سأل عبد المطلب عن تسميته محمدا ولم يكن يعرف هذا الاسم في أجداده، فقال: إني لأرجو أن يحمده أهل الأرض كلهم. وقال عمه أبي طالب في خطبة زواجه بخديجة رضي الله تعالى عنها: إن ابن أخي لا يوزن برجل إلا رجح به شرفا ونبلا وفضلا وعقلا. ويقول صلى الله عليه وسلم عن نفسه: أنا دعوة أبي إبراهيم وبشارة عيسى، ورأت أمي حين ولدتني أن نورا خرج منها فأضاء قصور الشام. ونشأ المصطفى صلى الله عليه وسلم يتيما، ولكن لم يذق ذل اليتيم ومرارة الحرمان، فقد تولي رب العزة أمره فأدبه وأحسن تأديبه ونشأه ونماه على خير الخصال وحميد الخلال. ثم قال عنه: وإنك لعلى خلق عظيم. ولما شب المصطفى وترعرع واستكمل دور النصر وبلغ أشده بعثه الله هاديا إلى الصراط المستقيم، فدعا الناس إلى ما فيه عز الدنيا وصلاح الدين، فدعا الناس إلى ما فيه عز الدنيا وصلاح الدين، فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ورموه بالسحر والكذب والجنون، فصبروا صابر وجاهد أعداء الله بالصيف والسنان، فلم تغن فيهم الحجة والتبيان، وفي الختام أسأل الله تعالى وفي الأخير أن أتم الله عليه النعمة وعليه بظهور الدين ودخول الناس فيه أفواجا. اختار الرفيق الأعلى ولحق بربه ومات كما يموت البشر. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والأكرام. وقالت عائشة رضي الله تعالى عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم: لنا شمس وللآفاق شمس، لنا شمس وللآفاق شمس، وشمسي خير من شمس السماء، وشمس الناس تطلع بعد فجر، وشمس الناس تطلع بعد فجر، وشمسي أطلع بعد الإشاع. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وفاد فبارك الله في حياته. فالآن أدعو الأخي الكريم حمزة المتعلم بالصف الثاني ينشط الحضور بأنشودة حارة، فليتفضل الأخي الكريم حمزة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله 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 نقرأ مستويا. الله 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 الله
الله الله الصبح بدا من طلعته والليل دجى من وفرته الله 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 بصوت العالي الله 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 كنز الكرم مولى النعم هذه الأمم لشريعته الله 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 سعدي شجر نطق الحجر شق القمر بإشارته الله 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 جبريل أتى ليلة أسرى والرب دعاه لهجرته الله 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 حمزة عباسي ينشطنا ويفرح قلوبنا بأنشودة ممتعة مروحة. فالآن إلى معاليكم أمير علي مع صديقه أن يقدم أمامكم الحوار حول موضوع الحج. الأخي العزيز أمير علي مع صاحبه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالك يا أخي؟ الحمد لله أنا بخير، وكيف أنت؟ الحمد لله أنا بخير. يا أخي الكريم، في هذه السنة أنا أذهب إلى مكة المكرمة للحج، كيف أحج؟ ما شاء الله، بارك الله فيك، سهل الله لك. أولا تذهب بالميقات. ماذا أفعل في الميقات؟ تلبس ثوب الإحرام وتصلي ركعتين وتقول اللهم إني أريد الحج فيسره لي وتقبله مني، ثم تلبي عقيب صلاتك. ما هي التلبية؟ تلبية هي لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. ثم تدخل في المسجد الحرام في حالة الإحرام وتقيم به حتى تصلي الفجر في يوم التربية. بعد صلاة الفجر تخرج إلى منى وتقيم بها. إلى متى أقيم بها؟ تقيم بها حتى تصلي الفجر في يوم عرفة. ومتى يبدأ الوقوف بعرفة؟ يبدأ الوقوف في عرفة في اليوم التاسع بعد الزوال. ومتى ينتهي؟ ينتهي عند الفجر، ثم الإمام يخطب خطبتين قبل صلاة، ثم تصلي الظهر والعصر جمعا وقصرا في وقت الظهر. وماذا أفعل بعد الصلاة؟ ترجع إلى منى، ترجع إلى مزدلفة بعد غروب الشمس
وتصلي المغرب والعشاء جمعا وقصرا في وقت العشاء. ما شاء الله، بارك الله فيك. ثم ماذا أفعل؟ ثم تقيم في مزدلفة حتى تصلي الفجر في يوم النحر. بعد صلاة الفجر ترجع إلى منى قبل شروق الشمس وترمي الجمرة الكبرى وتبدأ الهدي وتحلق رأسك. بعد ذلك تذهب إلى المسجد الحرام لطواف الإفاضة وسعي الحج. ومتى أطوف طواف الوداع؟ بعد رمي الجمرات في اليوم 17 أو 18. ثم ماذا أفعل؟ لا تفعل شيئا بعد ذلك لأنك قد أكملت حجك. جزاك الله خيرا، أحسن الجزاء. مع السلامة. مع السلامة. هذا الأخ عمير مع صديقه وزادهم الله علما وعملا. فالآن أدعو الأخي الكريم العزيز المحترم حذيفة زهيد المتعلم بالصف الثاني يسمع أمامكم قصيدة جميلة بصوته الجميل، فليتفضل مشكورا حذيفة زهيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم. مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في عطفه لليتامى دفاع. نقرأ معي. مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في عطفه لليتامى دفاع. حن قلبي له فذا شوقا إليه ليس أرجو سوى شربة من يديه والصلاة عليه والسلام عليه. للسماء ارتقى فأتى بالنقاء وغدا وجهه نيرا مشرقا كان من عفوه حينها قال فلا تذهبوا أنتم الطلقاء. مصطفى سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان فيه وفيه لليتامى حن قلبي له فذا شوقا إليه ليس أرجو سوى شربة من يديه والصلاة عليه والسلام عليه. مصطفى سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في عطفه لليتامى دفاع. كان في هديه منهجا وسقا كان تسعده بسمة البسطاء. سيد الفكر قمة من في العطاء. مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في عطفه لليتامى دفاع. مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في عطفه لليتامى دفاع. محمد ماذا أقول عن الحبيب المصطفى؟ لا الشعر يصفه ولا الأقلام،
في وصفه تتكسر الأقلام. ما شاء الله. هذا كان أخونا حذيفة زهير يسمع أمامكم قصيدة جميلة بلهجة رائعة. وإلى سادتكم الآن معي مع صاحبه أن يقدم أمامكم الحوار حول موضوع العمرة أخي العزيز معي مع صاحبه، فليتفضل مشكورا. ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالك يا أستاذ الكريم؟ الحمد لله أنا بخير وعافية، وكيف حالك أنت؟ الحمد لله أنا بخير والعافية. يا أستاذي سأذهب مع أسرتي إلى السعودية للعمرة وللزيارة. ما شاء الله. متى ستذهب؟ سأذهب بعد يومين إن شاء الله. أريد أن تعلمني كيف أعتمر. يا بني، أولا ستذهب إلى الميقات. ماذا أفعل في الميقات؟ تلبس ثوب الإحرام وتلبي، ثم تذهب إلى المسجد الحرام وتطوف حول الكعبة 7 أشواط. ماذا أفعل بعد ذلك؟ تصلي ركعتين خلف مقام إبراهيم. وأين أخلع صوب الإحرام؟ تخلعه في الفندق. ماذا ستزور؟ أزور المسجد النبي صلى الله عليه وسلم وجبل أحد. لا تنسى زيارة جنة البقيع وميدان البدر. متى ستذهب؟ سأذهب بعد يومين في المساء إن شاء الله. رحلة سعيدة وإقامة طيبة وعمرة مقبولة. جزاك الله خيرا. لا تنساني في دعائي إن شاء الله. مع السلامة. مع السلامة. كان الأخ معاوية مع صاحبه وزادهم الله في علمهم وعملهم. فالآن أدعو أمامكم الأخي العزيز محمد سميع الله أن يسمع أمامكم حروف الهجاء بصوته الجميل. أخي العزيز محمد سميع الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد. ألف باء تاء سا جيم حاء خاء دال ذال راء زاي سين شين صاد ضاد طاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء يا هذه حروف الهجاء. ألف أرنب يجري يلعب يأكل جزرا كي لا يتعب. باء بطة نطت نطة وقعت ضحكت منها الكتة. ألف أرنب يجري يلعب يأكل جزرا كي لا يتعب. باء بطة نطت نطة وقعت ضحكت منها الكتة. تاء تاج فوق الراس فيه الذهب وفيه الماس. فاء ثعلب صاد دجاجة هو ماكل وقت الحاجة. تاء تاج فوق الراس فيه الذهب وفيه الماس. فاء ثعلب صاد دجاجة هو ماكل وقت الحاجة. جيم جمل في الصحراء مثل سفينة فوق الماء. هاء حج أسمى رغبة فيه تواف حول الكعبة. جيم جمل في الصحراء مثل سفينة فوق الماء. هاء حج أسمى رغبة فيه تواف حول الكعبة. خاء خبز عند البائع لا يأكله إلا الجائع. دال دي حسن الصوت قام يؤذن فوق البيت. خاء خبز عند البائع لا يأكله إلا الجائع. دال دي حسن الصوت قام يؤذن فوق البيت. ذال ذئب وحش سلب لا يرهبه إلا الكلب. راء رجل عرف الدين فهو صدوق وهو أمين. ذال ذئب وحش سلب لا يرهبه إلا الكلب. راء رجل عرف الدين فهو صدوق وهو أمين. زاي زهرة أصفر أحمر هي بعيني أحلى منظر. سين ساعة تحفظ وقتي
في مدرستي أو في بيتي. زاي زهرة أصفر أحمر هي بعيني أحلى منظر. سين ساعة تحفظ وقتي في مدرستي أو في بيتي. شين شمس صنع قدير فيها الدفء وفيها النور. صاد صائد ألقى الشبكة بعد قليل صاد سمكة. شين شمس صنع قدير فيها الدفء وفيها النور. صاد صائد ألقى الشبكة بعد قليل صاد سمكة. ضاد ضابط يحمي وطني يحفظ أمني يرعى سكني. طاء طفل أجمل طفل فهو نزيف حسن الشكل. ضاد ضابط يحمي وطني يحفظ أمني يرعى سكني. طاء طفل أجمل طفل فهو نزيف حسن الشكل. ظاء زفر نظفناه طال قليلا فقصصناه. عين عينا تخشى الله تشهد خيرا فيه رضا. زاء ظفر نظفناه طال قليلا فقصصناه. عين عينا تخشى الله تشهد خيرا فيه رضا. غين غار غار هراء فيه أنزل القرآن. فاء في ذو أنياب وهو صديق يا أصحاب. غين غار غار هراء فيه أنزل القرآن. فاء في ذو أنياب وهو صديق يا أصحاب. قاف قمر فيه منال ومواقيت تهدي السائل. كاف كلب عاش جواري يحرس غنمي يحرس داري. قاف قمر فيه منال ومواقيت تهدي السائل. كاف كلب عاش جواري يحرس غنمي يحرس داري. لام لحم ينمو جسمي يكسو عزمي فيه أسمى. ميم مسجد بيت الله فيه أؤدي كل سلام. ميم مسجد بيت الله فيه أؤدي كل صلاة. لام لحم ينمو جسمي يكسو عزمي فيه أسمى. ميم مسجد بيت الله فيه أؤدي كل صلاة. نون نهر نهر النيل فهو كريم غير بخيل. هاء هرم عالي القمة وبناؤه رمز للهمة. نون نهر النيل فهو كريم غير بخيل. هاء هرم عالي القمة وبناؤه رمز للهمة. واو وجه للإنسان فيه نور بالإيمان. ياء يد ترسم زهرة تبدع شكلا تظهر فكرا. واو وجه للإنسان فيه نور بالإيمان. ياء يد ترسم زهرة تبدع شكلا تظهر فكرا. كان يسمع أمامكم حروف الهجاء بأسلوب جيد. فالآن أدعو إلى الخطاب الأخي العزيز عدنان سيد الدارس بالصف الثاني يخطب أمامكم حول موضوع فضيلة اللغة العربية. فليتفضل مشكورا محمد عدنان سيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان. والصلاة والسلام على من بعث نبيا لكافة الخلق والإنس والجان. وعلى آله وصحبه وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم البعث والثواب. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: إنا أنزلناه قرآنا عربيا. وقال الله تعالى في مقام آخر: وهذا لسان عربي مبين. وقال سيدنا عمر رضي الله تعالى عنه: تعلموا العربية فإنها تزيد في المروء، وتعلموا العربية فإنها من الدين. إخوتي في الله، إنه لمن الغبطة والسرور والفخر لي أن أقوم بين أيديكم وألقي بين يديكم خطبة وجيزة حول أهمة اللغة العربية في هذا الزمان. إنه لسعادة غامرة وشرف كبير ومنة عظيمة وفرصة سعيدة، ونسأل الله تعالى أن يجمعنا في جنة النعيم كما جمعنا في هذه الحفلة المباركة. وقال إمام ابن تيمية رحمه الله: العربية من الدين وتعلمها واجب. فسبحان الله، ما أحسن قدر هذه اللغة وشأنها وأهميتها.
فصلف الصالحون لما عرفوا ما عرفوا من ارتفاع منزلتها وعلو مرتبتها فبادروا إلى تعلمها وتعليمها فاجتهدوا قصارى جهودهم في ضبطها وحفظها، ومن ثم قلما تجدون مؤلفا أو كتابا من معظم الكتب الدينية إلا وهو باللغة العربية. وقال الإمام ابن تيمية رحمه الله: معلوم أن تعلم العربية وتعليم العربية فرض على الكفاية، لكن إخوتي في الله هناك سؤال يتعارى في الذهن: مع أن هذه اللغة العظيمة على هذه المرتبة العظيمة لماذا صارت أجنبية عند المسلمين اليوم، حتى أن العلماء على رغم أنهم يدرسون ويدرسون كتب العربية ولكن قلما تجد من يتحدث بالعربية ويعتز بها؟ أين حبنا للنبي صلى الله عليه وسلم؟ وأين حبنا لبلاغته؟ وأين حبنا للغته؟ وأين حبنا للغة أهل الجنة؟ وفي الطرف الآخر في بيوت المسلمين أو في البلاد الإسلامية الذين يتكلمون مع أبنائهم باللغة الإنجليزية فخرا واعتزازا بها. وأخيرا أن يرجو من جميع الإخوة أن يتعلموا العربية ويعلموها ويعلموا أبنائهم ونساءهم باللغة العربية. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. فرض كفرض الصلاة، حفظ اللغات علينا فرض كفرض الصلاة، فليس يثبت دين إلا بحفظ اللغات. ما شاء الله، هذا أخي العزيز عدنان سيد كان يخطب أمامكم حول موضوع فضيلة اللغة العربية، فبارك الله فيه. وإلى معاليكم الأخ خانزيب الدارس في الصف الثالث ينشد بأنشودة حارة بصوته الجميل، فليتقدم مشكورا الأخ العزيز خانزيب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم. سنخوض معاركنا معهم وسنمضي جموعا نردعهم ونعيد الحق المغتسب وبكل القوة ندفعهم. سنخوض معاركنا معهم وسنمضي جموعا نردعهم ونعيد الحق المغتسب وبكل القوة ندفعهم. وسنمضي ندك معاقلهم بدليل دام يقلقهم. وسنمضي ندك معاقلهم بدليل دام يقلقهم. وسنمحو العار بأيدينا وسنمحو العار بأيدينا وبكل القوة ندفعهم. سنخوض معاركنا معهم وسنمضي جموعا نردعهم ونعيد الحق المغتسب وبكل القوة ندفعهم. بسلاح الحق البتار سنحور أرض الأحرار. بسلاح الحق البتار سنحور أرض الأحرار ونعيد الطهر إلى القدس ونعيد الطهر إلى القدس من بعد الذل وذا العار. من بعد الذل وذا العار. سنخوض معاركنا معهم وسنمضي جموعا نردعهم ونعيد الحق المغتسب وبكل القوة ندفعهم. سنخوض معاركنا معهم وسنمضي جموعا نردعهم ونعيد الحق المغتسب وبكل القوة ندفعهم.
لن نرضى بجزء محتل، لن نترك شبرا للظل، لن نرضى بجزء محتل، لن نترك شبرا للظل. ستمور الأرض وتحرقهم، ستمور الأرض وتحرقهم، في الأرض براكين تغلي. سنخوض معاركنا معهم وسنمضي جموعا نردعهم، ونعيد الحق المغتسب وبكل القوة ندفعهم. يسمع أمامكم قصيدة جميلة بلهجة جميلة. فالآن أدعو أخونا محمد عاقل مع فريقه المتعلم بالصف الثاني يأتي ويقدم أمامكم الحوار حول موضوع فلسطين. أخونا العزيز محمد عاقل. مع سبق صدري يا فلسطين لماذا أنت حزين؟ وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أنا فلسطين وأنا عاطش وأنا جاعل وأستشهد. يا فلسطين أنا أعبدك وأعظم عليك ظلما شديدا، وأجعلك يتيما وأمهاتك وأخواتك أراملا، وأجعلك متلطخا بالدم وأهدم مسجد الأقصى. أنا بلسان أنا أخوك يا فلسطين، أيتها الأرض المقدس وأرض الأنبياء عليه الصلاة والسلام القبلة الأولى. سأحفظك إن شاء الله تعالى، وأقدم لك طعاما ولباسا، وأنا أحيي لك نفسي إن شاء الله تعالى. أنت كاذب في ادعائك يا باكستان، عملك مختلف من قولك فقط حروف ليس لها حقيقة. أنت حروف ليس لها حقيقة. أنت أيضا صاحبي في هلكة الفلسطين، وأنت شريكي في إراقنا لفلسطين وجعل الصبيان والمساكين والشهداء والعطشان والجائعين. ليس الأمر كذلك بقوله عليه الصلاة والسلام: المؤمنون كجسد واحد، إن اشتكى عينه اشتكى كله، وإن اشتكى رأسه اشتكى كله. لا يمكنها أن يقوم الأخ باكستان المسلم في صفوف الأعداء. نعم هذا ممكن، والباكستان شريك، بل الدول المسلمة شريكة في هذه الجرائم، بأنهم يشترون منتجاتي، وهم شركاء في القتل والدمار والهلاك. يا أخي العزيز باكستان، ألا تعرفني؟ أنا أرز الأنبياء عليهم الصلاة والسلام، وأرز بدأ منه رحلة محمد صلى الله عليه وسلم للمعراج، والمسجد الأقصى جزء الأرض مني فيه صلى سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم مع سائر الأنبياء عليهم الصلاة والسلام. هل أنت نسيتني؟ لا تفعل هكذا معي، لا تزاعج في حزني ولا تزد هلكتي. لا تشتري هذه الأشياء والمنتجات. لماذا؟ لكونها سبب هلاكتي. اشتري الأشياء الباكستان. يا فلسطين من فضلك أخبرني أسماء الأشياء. استمع باكستان، هذه هي الأشياء: ناشونال، جامشري، كابري، كذا وكذا. يا أخي لا أشتري منتجات عدوك وعدو كل مسلم، وأنا أنصرك نصرا عزيزا إن شاء الله تعالى، وأدعو الله تعالى أن تفوز في هذا الحرب، وأرجو الله تعالى
أن يتخذ صوت الأذان في المسجد الأقصى المبارك ويسجد المسلمون المؤمنون لله رب العالمين. ماذا نعلم يا باكستان إن شاء الله تعالى؟ لن نشتري نباتات إسرائيل إن شاء الله. لن نفهم أي طفل فلسطيني إن شاء الله. محمد عاقل مع أصحابه تبارك الله فيهم. وإلى معاليكم الآن أدعو أمامكم تابيش عباسي المتعلم بالصف الثاني ينشط الحضور بأنشودة حارة بصوته الجميل، فليتقدم مشكورا تابيش عباسي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. أنا أخونا محمد تابش ينشطنا ويفرح قلوبنا بأنشودة ممتعة مروحة جعلت السامعين في طرب وموج، تقبل الله منه. فالآن أدعو الأخي الكريم العزيز محمد مزمل المتعلم بالصف الثالث يخطب أمامكم حول موضوع دين الرحمة، فليتفضل مشكورا. محمد مزمل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قال النبي صلى الله عليه وسلم: الدين النصيحة. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. صلوا على النبي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا صاحب الجمال ويا سيد البشر، يا صاحب الجمال ويا سيد البشر، من وجهك المنير لقد نذر القمر. لا يمكن الثناء كما كان حقه، لا يمكن الثناء كما كان حقه. بعد خدا بزرگ تو هي قصة مختصر. أخواني الأعزة وأساتذتنا الكرام،
قبل بعثة النبي صلى الله عليه وسلم كانت العرب في القرن السادس للميلاد على شفا جرف هار، كادوا يتهالكون في الحروب ويتفانون فيها، وتشتعل فيهم نيران الحرب لأمر تافه، لأمر قليل، فتستمر إلى سنين طوال، ويأكلون الميتة ويعيدون البنات ويعبدون الأصنام ويسجدون لها، وكانت الدنيا كلها في ظلام، وكان الناس في ضلال وسفاهة، فبعث الله فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة، وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وقد كانوا من قبل في ظلمات بعضها فوق بعض. قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها ووضع عن الناس إسرهم والأغلال التي كانت عليهم وذلك من فضل الله على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. أحبتي في الله، ففلاح العالم في دين الإسلام، ففلاح العالم في دين الإسلام وصلاح المجتمع البشري في اتباع لأحكام الله تعالى. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم، وإن هذا الدين يضمن سلام العالم الإنساني، وإن هذا الدين يخرج الناس من عبادة العباد إلى عبادة الله تعالى، من جور الأديان إلى عدل الإسلام، ولكن الناس في ضلالات يعمهون ولا يهتدون إلى الحق، والحق أمامهم، وإما جاء به الرسول معهم، وإن الكتاب الذي أنزل مع الرسول بين أيديهم، ولكنهم في شك منهم، بل هم في عناد وسفاهة، وهم في حاجة إليه، وهم في حاجة إلى دين الرحمة. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. كان يخطب أمامكم حول موضوع دين الرحمة، فبارك الله فيهم. وبعد ذلك أشكر جميع المعلمين الذين قدموا لنا هذه الفرصة وشجعونا شخصيا، ونشكر بشكل خاص فضيلة الشيخ مبشر ياس حفظه الله تعالى، الذي بذل قصارى جهده لتعليم اللغة العربية، ثم قام بتنظيم برنامج شارك فيه الطلاب وشاركوا في مواضيع مختلفة ونفذوا البرنامج بطريق حسن ما شاء الله. وهذه ثمرة جهد المعلمين المحترمين. بارك الله تعالى جميع المعلمين في علمهم وعملهم، وأن يبقيه على تواصل مع خدمة العلم الديني بالصحة، وندعو الله تعالى أن يوفق لتنظيم مثل هذه البرامج كل عام بهذا الطريق، آمين يا رب العالمين. والآن بعد ذلك أدعو أمامكم فضيلة الشيخ مبشر ياس حفظه الله تعالى أن يقدم أمامكم، فليتفضل مشكورا. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. صدق الله العظيم. نشكر الله تبارك وتعالى شكرا كثيرا وافرا أن الله تبارك وتعالى شرفنا وأكرمنا وأعطانا هذه الفرصة الجميلة لعقد هذه الحفلة المباركة بوجودكم الطيرة المباركة، فلله الحمد ذلك. والحمد لله إن الله خلقنا وعلمنا حياتنا، وعلمنا كيف نمشي في هذه الدنيا وكيف نقضي حياتنا، فلله الحمد على ذلك أنه أعطانا ورزقنا هذه البيئة الجميلة الفاضلة المفضلة. الحمد لله الذي جعلنا من الناس الذين يتعلمون القرآن ويعلمون وينشرون القرآن الكريم، فدائما أن نقول بأجسادنا وبأرواحنا اللهم لك الحمد ولك الشكر. ماذا نقول دائما؟ اللهم لك الحمد ولك الشكر.
فنشكر أصحاب المدرسة الذين أتاحوا لنا هذه الفرصة الجميلة لتقديم هذه الحفلة المباركة الميمونة، وخصوصا أشكر أصدقائي الكرام من الصف الثاني والثالث الذين رتبوا هذا البرنامج الجميل وهذه الحفلة المباركة، فجزاهم الله خيرا أحسن الجزاء، وبارك الله في حياتهم وبارك الله في حياتكم وفي علمكم وفي عملكم، وتقبل الله جهودكم هذه المخلصة المتواضعة المستمرة. والآن أدعو أخانا المحترم ومديرنا ومشرفنا ومربينا أستاذنا وأستاذكم الأستاذ مولانا سفي الله أن يختم بهذه الحفلة المباركة بدعائه الكريم، فليتفضل مشكورا. والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله.